التألق بيزود عن مرمى في هذه اللقطة، وحمودي يهدد بتسديده من خارج منطقه الجزاء. هذه طبعا يعني احد الحلول ايضا لضرب التكتلات الدفاعيه لهذا الفريق اللي لديه طبعا مدافعين جيدين، والحارس يتألق ويمنع هدف اكيد في هذه اللحظات. والركنيه للنادي الاهلي، ركنيه للنادي الاهلي. دي المباراه رقم 245 في تاريخ النادي الاهلي، طبعا يعني في مختلف نسخ هذه على البطوله سواء النسخه القديمه او الجديده. الركنيه ملعوبه لجونيور اجاييه، يعيدها من جديد لعبد الله. عبد الله يلعب كره، طاشت كره عبد الله لكن مرت على الجانب الايمن. استلام من جانب علي معلول، يلعب كره داخل منطقه الجزاء. ابعاد ياتي من جانب دفاع فريق زناكو، تحت الضغط الان فريق زناكو. التسديده الخطيره اللي كانت على مرمى فريق زناكو، هذه التمريره في الامام ومحاوله وفرصه. جول جول جول، مش ممكن، عادت في مكان خطير، فرصه وصلت الى حارس المرمى الثبات. القائم يمنع هدف اكيد، وجونيور مش ممكن يا جونيور. جونيور كان ممكن في هذه المباراه، هذه الفرصه لجونيور مش ممكن، كان ممكن يلعبها افضل. جونيور كان ممكن حتى يمررها لعبد الله السعيد، لكن لعبها طبعا يعني بعدم اهتمام. من جانب جونيور يلعب على طول في الامام. جونيور عبد الله لوليد سليمان، وليد سليمان، وليد سليمان، والتسديده بعيده يا وليد، مش ممكن. كان معاه مؤمن زكريا على يساره، كان ممكن يلعب له التمريره يعمل بها انفراد، لكن سدد وليد سليمان تسديده بعيده. الاهلي هو الافضل حتى الان يعني بعد مرور 20 دقيقه من عمر الشوط الاول في هذه المباراه. طمع وليد سليمان وسدد تسديده مرت اعلى المرمى بقليل، كان ممكن يركنها ببطن القدم على يمين حارس المرمى ويسجل اول اهداف النادي الاهلي في هذه المباراه. ركله مرمى يلعبها انسباتا طويله في الامام.